السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده ان شاء الله. مرحبا بكم معي فيديو جديد. فيديو خرجنا شويه من الدار. المهم خرجت شويه هكا نجلسوا في الشميشه. ما كتشوفوا راني هنا مربعه. المهم جلسنا اون فاس مع كيتيا ديال الفاس، راه غادي يعرفوا كيتيا فين جات. انا قريبه عليا يعني دغيا دغيا. المهم جلسنا شويه، فرشنا واحد الطابيه هنا وجلسنا في الشميشه. جبت معايا المندرين جبت معايا التشين المندرين. المهم كيعجبني ناكل المندرين في الشميشه. وبنتي محيده المونطو ديالها مشات كتلعب، راها اونفاس معنا تما في ديك البلاصه ديال الالعاب. المهم راهم لاعبين وحنا جلسنا هكايا غير نتشمش. الصراحه في الديور كيكون الحال بارد، قلنا ما فيها بس غير تغدينا. خرجنا هكايا اونفاس مع كيتيا. المهم جلسنا قلنا نخليوها هي كتلعب شويه، حنا مش طالقين. المهم كنخليو لا فيتامين دي حتى هو يدير شويه المفعول ديالو. كما كتشوفوا تبارك الله بدات الخضوريه كتبان والغازون تبارك الله غزال. المهم شويه وغادي ندخلوا الكيتيا نديرو غير واحد الدويره خفيفه. صافي هادشي اللي كاين. المهم غادي نتشمس شويه وهذا ما كان. بالنسبه للبنات يعني صراحه بيناتنا راه العيالات كيقنطوا. هاد النهار في الدار، لا غد ليه في الدار، بعد غدا في الدار. شنو ندير للفطور، شنو ندير للغدا، شنو ندير للكوتي. هذا مريض خصو الصباع، هذا مريض خصو الحريره. يعني كتبقى المراه مسكينه هكا في واحد الدوامه ما كتساليش. لهذا انا كنقول للعيالات الصراحه خصهم يخرجوا. المراه خصها تطلع بهذا المفهوم هذا. خصها تطلع تخرج دير سبور، تخرج تشم الهواء، دير لا مارش، تمشى في الشميشه. راه غير داك المشي في الشميشه راه كتحس براسها تبدلات 180 درجه. المهم بالنسبه لي انا كيعجبني نمشي يعني مسافات طويله في خصوص في الشميشه. وخصوصا ملي كيكون البرد يعني في الدار راكم عارفين كتحسوا براسكم تكرفتوا خاصه انا الشغل ديال الدار ماشي كافي. الناس ديال فاس غادي تشاركوا معايا في هذه القضيه هذه. ما كاينش شي جريده فين تخرجي وتجلسي هكا مع وليداتك. شي اللي بغى يلعب البيكالا يلعب، اللي بغى يلعب لي جوي يلعب. بحال دابا هكا لي جوي الدراري الصغار. يعني خص ضروري تكون عندك اون كارت كتمشي كتدفعها اما في البرج 50 درهم وكيعطيوك 2 دقائق ديال اللعب 15 درهم ولا 10 دراهم. يعني كتقاضى في ساعه. المهم ما علينا. المهم ما كاينش اماكن ديال الترفيه وصافي. هادشي اللي بغيت نوصل لكم. رجعنا كنت مصايبه كيكه في الصباح يعني خليتها حتى بردات. دابا بقيت كندير شويه ندردر عليها شويه ديال السكر كلاصي، حيت ملي كتكون سخونه داك السكر كلاصي ما كيبانش فيها دغيا كيذوب. ودابا راه بارده ودغيا داب كما كتشوفوا. البغرير تا جيت عاد صايبته دغيا دغيا ساهل. ما ان شاء الله دابا نشاركو معكم في شي وصفه جايه ان شاء الله. بالنسبه للكيكات شاركتها معكم بزاف بزاف في القناه، سبق لي ودرتها مرارا. والكاوكاو ديال السوق كيعجبني. كاوكاو ديال السوق بزاف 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 كيكون مالح وزوين. صافي هادشي اللي كاين. كنت حاطه في الكوزينه غير صورت لكم. ونديرو كويس داتاي على حقو طريقو وناخذ الكوتي ديالنا وصافي. بغيت نشارك معكم شي حويجات كنت خديتهم صراحه. شحال هذه لبنتي خديت لها هذا الموينطو هذا جاي نواغ كامل. هذا خديته من كيابي. المهم سخيخن، راكم عارفين هاد الليالي هذا كيخرجوا بكري وفي الليل كيكون شويه ديال البرد بزايد. المهم مونطو جاي على هذا الشكل هذا، جاي في النواغ سامبل من الداخل. ما نعاود لكمش السخونيه اللي فيه. والقبيب ديالو جاي هكا مغلف بحال فيه واحد الفوغ رطيط جاي زويون في المنيضر. المهم زعما ستيل ديالو زويون وسخون. هذه اهم حاجه. سامبل كيف ما قلت لكم. خديتو لها دابا سامبل حيت عندها مونطويات بزاف فيهم اللوينات. يعني عندها واحد في الغوج ربيعي، وعندها واحد الا كنتو تعقلوا عليه فيه نقيطات كنت خديتو لها من ال سي واي كيكي. وهذا اللي فات الستيل هذا. وواحد اخر خلاص صغار عليها. يعني ما شاء الله راكم عارفين دغيا كل عام كيزيدوا شويه تبارك الله. المهم هذا المونطو هذا بشي 300 ولا 300 وشي حاجه، ما بقيتش عاقله مزيان صراحه. 300 وشي حاجه وشي صريف. المهم الكاليتي ديالو زوينه بزاف بزاف. انا درت لكم شويه في الضو باش تشوفوا كيفاش الستيل ديالو داير. وخديت لي هاد السراولات هادو ما فيهم لا صديفه لا حتى شي حاجه. المهم كيتلبسوا هكا انا كيعجبوني هادو. هذا يعني ربيعي شي شويه ماشي سخون بزاف، غير عجبني اللوين الاستيك واللوين ديالو صراحه غزيول. بالنسبه لهذا قطيفه حتى هو كيطلع يعني بلاستيك ما فيهش لا صديفه ولا والو. صراحه هادو ما بقيت عاقله شحال دايرين. 4 سنين هانتوما كتشوفوا. ما بقيتش عاقله صراحه شحال الثمن ديالو.
المهم في النوار كما كتشوفوا قاطفه سخيخه خديته على هاد الوقيته هادي. ولكن للاسف يعني كاين لوينات وحدين اخرين لكن ما لقيتلهاش لاج ديالها هي 4 كنلقى ديال 6 سنين، كنلقى ديال 5 سنين، كنلقى ديال 3 سنين صغار عليها يعني. يعني هذا هو اللي لقيت في هاد اللوين. انا ما نسيتش راسي، خديت واحد الفولاره عجبتني لقيتها في كيابي. جاي فيها هاد الشويشات هكا من التحت، هي كلها بلو مارين وفيها فيها دوك الدبيبرات هكا بالدوغي. المهم عجبتني سامبل وفي نفس الوقت سخيخه. المهم عجبني الستيل ديالها. راكم عارفين حتى حنا نتفكروا راسنا شويه وباش كندخلوا شويه ناشطين ومبدلين المورال. كنضحك معكم البنات. المهم كان هادشي اللي خديت، يعني ما خدينا شي حاجه غير البنيته كسيتها كما راكم عارفين. كيدخل شويه البرد ضروري خصك تزيدهم حويجات، كل مره كتخطف ليها حويجه وصافي. وهذا ما كان. المهم هادشي اللي خدينا من ناحيه الحويجات، وخديت لها لاستيكات هكايا. المهم هادشي اللي كاين. دزنا واحد الدويره هكايا لياتو، درنا شويه. خديت منهم غير واحد الورد مجفف. هو ما فيهش يعني غير الورد، فيه بزاف ديال الاشكال تمايا. المهم كيجي مجفف، فيه واحد الرويحه. الريحه يعني ما كتشموهاش ملي كتكونوا بعاد، حتى كتجلسوا هكا على الطبله عاد كتشموا ديك الريحه. صراحه ريحه زوينه. المهم بغيت نبدلها هكا شويه كما شفتوا راه موراي ديك الكويرات اللي كانوا فيها يعني في الاول. قلت دابا مع فصل الشتاء وهذا ضروري نديروا هكا وريطات وداك اللوينات اللي كيوحيو بالفصل ديال الشتاء كتغير وصافي. راكم عارفين البليه ضروري ما نبدل شي حاجه ولا نغير شي حاجه فوق طبيله ولا هنا ولا هنا. سبحان الله كتكون بليه بليه فينا حنا العيالات. المهم الثمن ديالها داير شي 45 ولا 40 درهم. صراحه ما عقلتش مزيان على الثمن لان كنت خديتهم يعني شحال هذه غير ما تشاركتهمش معكم عاد كتاب دابا. المهم راهم فياتو دايرين شي 40 ولا 45 درهم، هادشي اللي عقلت عليه انا، زعما ما غيكونش كتر. صافي يعني نصف الكميه راه كافيه تحطوها وتقادوا المسائل فيها. فيها المخضر، فيها يعني لورانج، فيها المارون، يعني كتعطي واحد يعني جايه مع اللوينات ديال السيجور ديالي انا. كاين الاحمر، كاين لوينات صراحه متعدده، كاين لوينات مبهجه وزوينه. وصافي هادشي اللي كاين. كان هذا هو الفيديو ديالي، كنتمنى يعجبكم وخليتكم على خير الى فيديو مجيء ان شاء الله. بسلامه.